بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم في قناتي لمسات أم لينا ديزاد. جيتكم اليوم فيديو جديد كما راكم تشوفوا، تحضيرات رمضان المعظم. أول حاجة بديت بها كما شفتوا تاع les épices، غسلتها وسقمتها وحطيتها تقطر، ومن بعد هنايا نقيت النعناع وحطيتهم يبسوا. هادوما التحضيرات bien sûr ديروهم نتوما في شعبان ماشي دوكا. الفيديو حطيته لكم من قبل باش ما بقاش يلحق شعبان. ان شاء الله نصوموا بالصحة ولهنا، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. راكم تشوفوا هنايا النعناع، شرو نعناع لي ورقة تاعو خضوره وكبار وشابين، غسلوه مليح مليح، نحولوا دوك الشوائب الاتربه وحطوه ينشف يا البنات في الظل، ما ينشفش في الشميسه باش ما يبسلكمش، ما يوليش كحل، voilà، باش يبسلكم خضر وشباب. ومن بعداتي كي ينشف ويكمل ديروه في السيار وخرجوه من السيار، يخرج لكم مرحي هايل باش ديروه فوق الشوربة وديروه، راكو عارفين. ومن بعداتي يا البنات هاوليك هنايا يبس، قلت لكم ديروه في السيار ولا في الصفايه، انا خرجته في الصفايه وانتوما كيما حبيتو يا البنات. هادو ما للامانة صور تاع العام اللي فات يا البنات، ديتهم من الفيديوهات، راهم كاين فيديوهات بالتفصيل وبراحتكم تقدروا تشوفوهم في القناة تاع رمضان اللي فات. mais انا هنايا درت لكم تجميعه من الفيديوهات باش درت لكم كامل التحضيرات في فيديو واحد. هادوما كيما راكم تشوفوها منيك les épices، راني نعمر فيهم في ال pot تاع les épices. هذا حار قناوه، فلفل قناوه اللي يحب الماكلة الحارة. راهم les épices هادو البنات راني دايرتها بلي شريتهم من مغنيه، رحت المغنية العام اللي فات. هاد العام الا كتب ربي نروح، ما نعرف بالك نزيد نجيب تاع هاد العام ان شاء الله. كاين هايلين، توابل رائعة، والخلطات كيما تاع شاورما، كيما تاع شوربة فريك، كيما تحبي. وكيما راكم تشوفوا غسلتها فحفحتها على الشعرة ودرت les épices كامل تماتيك ووجدتهم. قلت لكم في شعبان كي قرب رمضان. ومن جهة اخرى هنا سيت زربت لكم الفيديو يا البنات باش ما يجيش ممل. نوليو تاني la chapelure. تحكموا الخبز الصابح اللي يكون عندكم، تقطعوه كيما راني مقطعاتو وتدخلوه في ال four، تحمصوه bien باش يترحى معاكم. هنايا كنت نخمل في القجور وغسلت تاع الخضر والفواكه. ترتبوا كامل ركانيكم. انا هنايا رحيته في الروبو، اللي ما عندهاش الروبو ترحيه في وسمو في السيار تاني يخرج لك روعه. تاع بكري كانوا ما عندهمش الروبو، كانوا يديروا في السيار ولا يدقوه بالمهراس. وديريه في porte-épices، في porte-épices البنات، راني غنخلط في باطا ولا، ويقعد لك عام كامل البنات، يتخبى في congélateur يقعد تاني مليح. تحبي تبليه تاني تبليه كيما حبيتي يا البنات. هاني خرجت فيه في السيار والخشان نحيتهم ارميتهم bien sûr. هذه بالنسبة la chapelure. هادو كاع التحضيرات تحضروهم في شعبان يا البنات. انا راني نقول لكم درتها على بالي بلي تعرفوا، بصح كاين بنات اللي راهم يكبروا العويتقات تاع 16 و 18 يتعلموا الحوايج جدد، يتعلموا الجديد يا البنات. هاوليك ديري ال quantité اللي حبيتيها. من دوكا الخبز ما زيدوش ترموا لي يابس، حمصي قيسك، حمصي ولوحي، حمصي ولوحي. تاني هذه قلت لكم في شعبان تحكموا الحميصه تاعكم، تنقوها تغسلوها، تقدري ديريها دوكا في ليت ساعة وتخبيها وديريها في congélateur. هاي هنا غسلتها مليح شمختها ومن بعد درتها في congélateur. تحبي طيبيها وتوجديها وتحطيها كيما حبيتي حبيباتي. راكم تشوفوا فيها هنايا، هاي ليك حطيتها. هادو كاع قلت لكم تحضيرات ما قبل رمضان، ان شاء الله نصوموه بالصحة والهنا جميعا يا حبيباتي. ومن بعداتيك البنات غسلوها مليح وبدلوا لها الماء حتى يصفى باش ما تشربش هذاك الماء تاعها الموسخ. هاكو هنايا تاني بالنسبة هنا واش عندي في المجمد، الدجاج، شريت شوية مرقاز، قلت لكم هنا كان قريب يلحق رمضان. هاوليك التمر تاعي تاع العام اللي فات، هذا العام ما شريتش تمر بزاف يا البنات. شوية خضرة وفواكه وجدتها. البيض هذا العام البيض يا البنات، البيض ان شاء الله يديروا له تسقيف للاثمان ويسقموهم. هادو ما كاع باش نفكركم وتبداو توجدوا. راحت لي الهضرة يا البنات، شفت المرقاز تلفت لي. وقلت لكم الدجاج نقوه سقموه وبداو تقدروا تبداو تكونجليوه دوكا. ما بقالناش بزاف، بقى لنا قريب شهر يا البنات، شهر وزيادة، ما بقاش بزاف. هذاك هو نقوهم ووجدوهم باش يجوكم ساهلين غير طيبوا تانيت. اللي جمدوا يصيبوا واللي ما جمدوش. كاين اللي جمدوا طوماطيش، دوكا يدير 18 الف. اللي جمدوا طوماطيش كامل صابوها كي الحسنة في الفريغو، غير الله الله يجبدوا ويديروها في الشوربه. هانا هنايا تاني نوري لكم واش راني دايرة في المجمد. راني دايرة طوماطيش، راني دايرة هذيك اللي تشوفوا فيها منيكاتشينا يا البنات، القارص كامل كنت دايرتهم في congélateur. قلت لكم مع التمر، شوفوا شحال خبيت، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة بايط، الله يبارك. الطوماطيش كيما راهي هكذايا تغسليها، تنحي لها هذوك الفوقاني الخضر، راني نوري لكم ونقول لكم، وتكونجليها في الشوربة ولا في الشوربة ولا بيتزا ولا تحطيها برك تطلق شوية وترحيها، سهلة مهله. القارص تاني تصيبي le zeste في الحلوه، تصيبيها تاني روعه يا البنات، ما طيحيش كامل en panne، surtout كيما دوكا راهو غالي. كاين بزاف مواد تحفظ. هدايا الحوت يا البنات. هنايا وشنو تاني؟ هادو قارص، راني نوري لكم في القارص. هادو ما كامل واش كونجليت. بالنسبة تاني هاوليك حبه قارص كيما راهي مكونجليتا، كيما جبتها لكم راهي هكذا كنتو تشوفوا فيها يا البنات. غسلتهم انايا، كنت دايرة عندي فيديو في القناة تاع تجميد الحوامض، الحمضيات، voilà. راني جمدت التشينا وجمدت، شوفوا في القناة تصيبوا الفيديوهات. هذا هو التمر تاني، يعني نوريكم بلي قعدوا هكذاك. التمر يا البنات كي جبدتوه في رمضان تجبديه تحطيه يدوب تمتم، ما يبطاش باش يدوب، الحبة تقعد هكذاك معسله وهايله يا البنات. راكم تشوفوا فيه يا البنات، نوعية جيدة bien sûr. لازم قلت لكم هذيك الخطرة في الفيديوهات السابقه، اشروا النوعية الجيده، دقلة نور. هامليك يا البنات، هذا تمر تاني، انواع تاع التمور، هامليك كامل قعدوا كيما راهم. هامليك يا البنات كامل، راني نوريكم فيهم بلي كامل معمرين، ماشي des boîtes فارغين. ها نوعيات رائعة يا البنات، جودة عالية. على بالكم بلادنا تسخر بالتمور، دقلة نور تصدر حتى للخارج. الحمد لله يا البنات كي عندنا هذه الثروة. وبعد ما وريت لكم واش عندي في المجمد والجولة تاع المجمد، هاكو تشوفوا يا البنات، نوجد لكم موراها نوري لكم طريقة كيفاش تخدموا العجينة المورقة اللي قلت لكم باللي هي عجينة تصلح باش ديريها في المشاريع. دوك تشوفوا الوصفة معايا يا البنات. بالنسبة للعجينة المورقة نحتاج في هذه الوصفة رطل فرينة، كاس ماء بارد، 4 كيسان زيت، و كاس مغرف خل، مغرف، زوج مغارف خل، voilà. وتلميهم وديري لهم هذيك الزبدة تاع الصالحة ولا زبدة التوريق، 500 غرام، لا لا، 250 غرام في هذه الكميه، 500 غرام في كيلو فرينه. تخلطي كامل النواشف، ديري لهم الخل والزيت، دخليهم في بعضهم وشوية ملح، bien sûr راني درت الملح، وتلميهم بهذاك الماء بارد حتى تولي لك عجينه متماسكه. ومن بعد تحكمي هذيك الزبده، سكرفجيها كامل. دوك تشوفوا المراحل. نفتحوا هذيك العجينه، هاي ليك تفتحيها مليح، وبعد ما هذه الزبدة تكوني درتيها في المجمد تكون جامدة باش تقدري تسكرفجيها. ديريها، تفتحي العجينة تاعك بمساعدة الفرينه، دائما خلي فرينه قدامك، تفتحيها مليح وديريها طبقه تاع الزبدة المسكرفجه، طبقه مليحه، وتحطيها في جميع الانحاء. لازم ما تخلي حتى جهة ما ديريش فيها الزبدة باش تورق معاك من كل النواحي. هاكو تشوفوا معايا، قلت لكم سييت نزرب لكم في الفيديو باش ما يجيكمش ممل يا البنات. هاوليك، ومن بعداتيك بعد ما ديروا لها تروليه كيما راكي تشوفي فيا هكذايا، تروليه مليح، تروليه تروليه، voilà. شوفوا تبعوا الطريقة وديروا كيما راني ندير. ومن بعد ديروا الفرينة دائما بمساعدة الفرينة نطبقوها منا. دوك تشوفوا يا البنات، تبعوا مليح، تعاودي تفتحيها، voilà. العجين تكون زبدة شوية جامدة تجيكم باش تفتح معكم شوية، بصح مليحة ساهله، دقيقة توجد. طبقوا الطريقة منا ومنا وهبطوا لتحت كيما درت. نعاودوا العملية زوج خطرات، هذه هي، وتتحصلي على عجينه مورقه رائعة تليق لك للمشاريع. البنات هم يخدموا فيها ويبيعوها 25,000 الكيلو، كاين 30,000 الكيلو. سهلة مهله، ديريها وحدك في رمضان، ديري بها المملحات، تحبي ديريها حلوة، هذه مالحة غير شوية فرماج لداخل وشوية thon وانتي درتي المملحات. شوفوا البنات الطبقات اللي راح تحصلوا عليهم، روعه وخفيفة وسهلة يا البنات. وبهذا نكون كملت لكم التحضيرات والى.